وهول مايا وجاد ولاده لسمير. مثل العادة صرفوا كل شي وبدهم مصاري ليسيسروا حالهم، وبابي سمير كمان مثل العادة بحول لهم دغري مصاري بهي من تليفونه لتليفوناتهم. بهي بتقدر تحول مصاري من تليفونك لأولادك. هي هي أفضل طريقة دفع من ابتكار BLC بانك.